يستغنى عنه. ولو هو مش عندك حمله دلوقتي لان البرنامج ده ممتاز جدا يعني. طيب نخش على التفاصيل بتاعت البرنامج، نخش على التحميل يعني. هنفتح المتصفح فايرفوكس، هننسخ الرابط اللي انا هدخل على الرابط اللي انا هسيبه لكم اسفل الوصف. دوس انتر، يفتح معانا بالشكل ده كده. طبعا صور البرنامج اهوت. هندوس على داونلود، التحميل مباشر تمام اهو. داونلود اهوت. البرنامج مساحته 1 جيجا و700 ميجا، يعني هو 1 جيجا ونص. طبعا انا مش هحمله عشان هو عندي. تمام، هيبدأ معاك التحميل عادي. كنت عايز اقول حاجة مهمة، اللهم صل على كامل النور. البرنامج ممتاز يا جماعة فعلا والله. وطبعا برابط مباشر، انا اي حاجة انزلها اعرفوا ان هي هتكون عن طريق برابط مباشر. فعشان كده متبخلش علينا بلايك وباشتراك وتفعيل زر الجرس، بحيث ان لما انزل حاجة جديدة يوصل لك على طول. آه، في ناس كتير على اليوتيوب بتحب الربح، بيبقوا داخلين عشان الربح وكده، فبيعملوا بقى يدخلوكوا في اختصارات للتحميل والكلام دوت، ويفتح لك مواقع ودعائيات ومش عارف ايه. لا انا معايا التحميل مباشر على طول زي ما حضراتكم شفتم كده. امان عليكم يا جماعه، امان عليكم والله. انا فعلا بتعب في الفيديوهات ديت ومنتجاتها ومنتجها والكلام ده كله. امان عليكم، وما تبخلوش علينا باشتراك ولايك واي تعليق حلو من حضرتك كده تشجعنا يعني.